اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله يا الناس الطيبة. اليوم راه سبت، اليوم راه خير كبير اليوم ان شاء الله. ارفد عينك يا بابا، ارفد عينك، لوح عينك لهيه، لوح ال matériel الحلوف راه قاعد يدور من هيه. R4 زينة، ذاك نصور ونلهب حبيب، الله يفتح عليك. شوف المازدا ذيك تعجبك، على بالي تعجبك. ايه câble compteur ويمشي، câble compteur moteur و boîte، راني جايك ليهم. ايه كاين هذه 38 مليون خير ربي. هذه نعطيك garantie عليها، ماشي طريق اخطر وين حبيت. قلت لك garantie شنو هي؟ نروح لتمرست، تمرست. هذه ال 2007 لا باس بها، شوي شوي، ماهيش fort fort وماهيش مهيونه. 38 وخلوا له حويجه تاع طريق صح. كاين هذه مازدا، هذه مازدا المازدا ولا 11 فيها الضرب وال accident ما فيهاش، فيها suspension ناقص، فيها الموتور 3 23 la chaîne حديد، موتور ساكت ما تسمعوش بال garantie، boîte حليب، ال suspension والو، batterie جديد. زيد وش الحية الاخرى اللي فيها؟ ال câble compteur يمشي داخل سوالا، ايه installation قاعد تمشي الداخل. هذا راهي عندنا ذاك راه الحين اللي جديد منها، ما تقلقوش، ربي يحفظكم ان شاء الله. l'avio شطاكو فيها l'avio هذه؟ شطاكو في l'avio دي 79 ولا 81؟ لا لا. ها. قال لي قاعدة 80. قال لك عطاوني 80. قال لكم عطاوني 80 مليون. واش فيها سبيق؟ فيها رشه في السطح وهذا راهي وين باين. قال لكم رتوشات هكذاك ورشه في السطح. هاي قال لكم عطاوني 80 مليون صح. هذه ثاني عطاونا 80، ربي يحفظكم ان شاء الله. كاين هذه شحال هذه؟ سمونا 72. هذه 72 البيع. كاين هذه شحال؟ مختار مختار، شحال الماروتي تاعك شحال؟ هيا دنا نروحوا لل matériel تاعنا الزين. جهد الجهد صح. كاين هذه، كاين هذه، عندنا هذه خير ربي الله يبارك فيها. ال peinture العب. لا الامين الامين، هات لي رقم الهاتف حبيبي. هروح لي هنا ساميني هنا. كاين هذه فيها moteur essence، هذه فيها moteur essence من الحجم العائلي، لاباس بها زينة، فيها تنقار كيما هكذا، السبيقه فيها بصح خير ربي الله يبارك. جولف اروح سهلة سهلة يا سهلة فناي زينة يا الله يحفظه ان شاء الله، الله يحفظه يا رب خير ربي. اللهم صل على الحبيب. Série 3 فيها moteur essence، صالوها ثاني لاباس، نص عمر، طريق ماشي طريق خير ربي الله يبارك. هذه نعطيكم عليها قول وفعل، حاجات خلاص. يا ابني matériel الحلوة فيها صح. كاين هذه البيع تاعها ب 60 وفيها المساعد، اروح لي لهم صح. كاين الافيو هذه شحال البيع تاعها؟ هذه البيع تاعها 75 مليون، هذه 75 مليون 2008 base clim، فيها المكيف، الدقادقها زينين، السبيقه برا عليها فيها على برا، الضرب وال accident ما فيهاش، خريده زين. وانتم قارنوا راه هذا كلش عندكم انتم. هذه ب 75 مليون تصبح راكب عزيزي المشاهد. هذه راه تباعت، هذه سيالو خير ربي اللهم صل على الحبيب. وكلاسيك راهم جاونا زوج، راهم عندنا زوج كليو كلاسيك. 05 صح. هات لي رقم الهاتف، هات لي رقم الهاتف هنا. 05 59 05 59 85 85 83 83 33 33. هاي صح. السيالوت راهم عندنا زوج، واحدة تباعت وواحدة مازالت. السيالوت راهم زوج كاينين، كاينه هذه وكاينه هذيك. هذيك تباعت ب 50، ومازالت هذه ان شاء الله بربي نبيعوها ب 50. ربي يحفظكم ان شاء الله. 405 50 مليون، هذه 52، هذه 53. هذو راهم كاع في الفيديوهات القدم، ربي يحفظكم ان شاء الله. خير عليكم. هذه 110 عطاولو وراه حمزة، اروح لي هات لي رقم الهاتف. سهلة بالحبيب يا لا عطار ياه الراجل الزين بن عمي ياه. راه جاية الكلاسيك الاخرى ونصور مع بعضها. وين راك تقبل؟ 06 غادي 06 56 56 54 54 60 60 26. هذه راه essence، essence gaz. قال عندي مال عيطوا لي. معليش سامحني برك هذاك انا ها ايه essence gaz. كش ما ساوموكش، ما عطاوكم، كش ما عطاولوش. الكيو كيو هذيك راه مبيوعه الله يربحهم عليها. الهابير يا ترى ياك طول تحت. ربي يحفظكم ان شاء الله. وراها الكلاسيك، هذه كلاسيك تاع من هنا وراها هذيك 38 طلعناها. كاين هذه واش عطاكم في هذه؟ هذه عطاونا 12 فيها 112. ايه هذه قال لكم عطاوني 112 فيها، قال لكم فيها لالو pare-chocs. راه عندنا واحدة اخرى جاية 2004، جاية واحدة اخرى. هذه واش فيها سبيقه واش ما فيهاش؟ لكم فيها l'aile و pare-chocs فقط، لكم فيها l'aile و pare-chocs مسبوق بصح نظيفة زينة. لكم عطاوني 112، عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم اللي حاب يشقى يشقى على هذه الخريدات هذه، تعمل هذه، تعمل هذه، تصورها. اي صور. ايه وش عطاوك فيها الحية؟ ما عطاوليش هذو، دخلت فيها voile. قال لكم فيها voile، كاين الماستيكات فيها الفروات منها. سوما شحال؟ ياه يا بلي. هيا ربي يحفظكم ان شاء الله. وهنا الختام، هنا نختموا. ايه رقم الهاتف فيه؟ ايوه 05 05 42 42 17 17 75 75 76. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.